بروفيسور أسعد أبو خليل، تفضلت قبل قليل كما تفضل السيد خالد صفوري عندما تحدثتما عن مسألة الدعم الأمريكي من خارج أيباك لإسرائيل، وبالتالي معارضة بعض القطاعات في المجتمع الأمريكي للعرب والمسلمين في هذا المجتمع. هل تلك المعارضة ناتجة عن عدم فهم العرب والمسلمين لمحيطهم الأمريكي؟ هل هي ناتجة عن مسألة التلويح بملف الإرهاب ضدهم، أم أنها ناتجة عن اختلاف في القيم بين العرب والمسلمين من جهة وبين الأمريكيين والإسرائيليين، علما بأن من يمسكون بزمام الأمور في إسرائيل هم الأشكناز اليهود من أصول غربية؟ يعني سؤال وجيه. قبل أن أجيب عليه أود أن أتطرق إلى بعض الموضوعات. أتفق كثيرا مع خالد صفوري حول الدور المشين لأثرياء العرب والمسلمين في هذه البلاد. عندما يصل اليهودي في هذه البلاد إلى موقع نفوذ ومرموق، يحاول بشتى الطرق أن يساعد القضية التي ينتمي إليها، وهي القضية الإسرائيلية بصورة عامة. عندما يصل العربي والمسلم بصورة عامة إلى مركز مرموق، فهو ينأى بنفسه عن كل هذه القضايا، ويعتبر أنه من المشين له أو من المضر اقتصاديا بأن يساعد القضايا العربية. هل يعني هذه قاعدة أستاذ أبو خليل؟ هل هذه قاعدة أم أنها يعني حالات معينة؟ لا، يعني أنا أعمم، يعني وأصر على تعميمي. يعني لا أقبل بأن يستحق أي واحد من أعضاء الكونغرس من أصول عربية أي مديح، لأنهم يعني كلهم صوتوا بصورة من الصور في مصلحة إسرائيل في هذا التصويت أو غيره. طيب ما هي الظروف بتصورك التي حملتهم يعني على ذلك؟ يعني أعتقد أن هناك ضعف ليست هناك تغطية عربية وإسلامية، تغطية سياسية لهم مثلا. ليس هناك تغطية. يعني هناك أمر آخر. يستطيع الأخ علي أن يتحدث عن الحريات وأن يعني يكتب أشعارا في هذا الموضوع. أنا أعترض، يعني احتراما مني لذكاء المشاهد والمشاهدة، أقول أن هناك أمر يعني نوارب حوله ولا نصل إليه، وهو في صلب الموضوع، وهو الحرية لا تنطبق بالتساوي في هذه البلاد. يعني يستطيع اليهودي الأمريكي أو المسيحي الأمريكي أن يطالب بصورة بوسائل الإعلام بأن تضرب إسرائيل إيران، وأن يطالب الحكومة الأمريكية بضرب إيران، وأن يبيد النظام الإيراني عن بكرة أبيه. يستطيع أن يفعل ذلك. ولكن ماذا أنا لو طلبت بأن تشن أمريكا حرب ضد إسرائيل وأن يتم القضاء على الصهيونية؟ طيب، كان هذا هو سؤالي. لماذا هل ذلك ناتج عن مسألة التخويف بورقة الإرهاب؟ هل ذلك ناتج عن اختلاف في القيم بين المجتمع الأمريكي والجاليات العربية الإسلامية، أم هناك أمور أخرى؟ كنت أتحدث أمام تلاميذي في الأسبوع الماضي حول هذا الموضوع، وأنا قلت لهم أنه القول بأن العداء الأمريكي للإسلام والعرب مسألة تتعلق بالإرهاب هو قول مردود، لأنه مظاهر العداء للعرب والإسلام في الثقافة السياسية والشعبية في أمريكا سبقت بعقود ظهور حركات مسلحة فلسطينية وفي الستينات. يعني الأمر له تاريخ طويل، ونستطيع أن نحلل تاريخ أمريكا من منظور تاريخ العداء للأقليات. لقد عانى الكاثوليك في مطلع القرن العشرين الكثير من الصور النمطية والعداء لهم، كما أنني اطلعت قبل أيام على استطلاع نشر في 1940 أظهر بأنه نحو 20% من الشعب الأمريكي آنذاك كان ينظر لليهود في أمريكا على أنهم جسم خبيث في هذه البلاد. طيب، عفوا أستاذ أبو خليل، لماذا تمكن اليهود من تغيير ذلك بينما ظل العرب والمسلمون في هذه البلاد خلال عقود يقولون نحن جدد على الجسم الأمريكي؟ أسباب كثيرة، ولكن نستطيع أن نقول أنه ما حدث في الحرب العالمية الثانية أدى إلى إعادة نظر من قبل المسيحية الغربية نحو وضع اليهود. كما أن الأمر الثاني أن اليهود بعد الحرب العالمية الثانية أصروا على احترام الذات وعلى تعزيز مواقعهم، مستفيدين بذلك من القانون في أمريكا أو في دول أخرى. ثالثا هناك يعني في المجتمعات الغربية استعدادا
لقبول الوجود اليهودي أكثر بكثير من الوجود الإسلامي والعربي، كما أن العداء للإسلام هي مرض يعني ينخر في الثقافة الغربية لقرون طويلة. طيب. بدأت قبل وصول الصليبيين إلى بلادنا. طيب، لو سمحت لي أريد أن أعود الآن إلى الاستوديو. خالد، كما سبقت الإشارة كانت هناك أقليات أخرى، السود، اليهود، الأيرلنديون إلى غير ذلك، ربما في نفس الوضع الذي تجد فيه الجاليات العربية والمسلمة نفسها في هذا الوقت، تمكنت من التغلب على ذلك، أصبح لها دور فاعل وفعال في المجتمع الأمريكي. لما لا بالنسبة للعرب والمسلمين؟ هل تعتقد أنهم سيتجاوزون ذلك، أم أنك تعتقد أنهم سيظلون رهينة الخلافات السياسية بين الولايات المتحدة وبعض المناطق في الشرق الأوسط والعالم الإسلامي؟ لا شك أنه آخر 10 سنوات وبعد أحداث 11 من سبتمبر، أعتقد أنه مهمة النشاط العربي والإسلامي تضاعفت وتراجعت في نفس الوقت نتيجة الحدث، نتيجة أنه الكثير من الأمريكيين الذين كانوا ينظرون نظرة سلبية على الإسلام أصبحوا ينظرون بنظرة عدائية، وكذلك يربطون دائما العرب والإسلام مع بعض. تصرف بعض المسلمين ساهم في تغذية هذه المشاعر. يعني حادثة قتل الجنود الأمريكيين من قبل الجندي نضال حسن أحد هذه الأسباب، حادثة وضع سيارة مفخخة في نيويورك أحد هذه الأسباب. أصبح هنالك شك في وجود طابور خامس، وأعتقد أنه هذا أحد أسباب أنه المشاعر ضد المسلمين ازدادت، واستعمل بناء المسجد في نيويورك. ولهذا أنا ضد موضوع البناء. أنا في البداية لم يكن عندي رأي معارض له، لكن أنا خلال الأسبوعين الثلاثة الماضيين أعتبر أنه قيادة هذا المسجد مسؤولة على السوء الذي تمر له فيه الجالية. المشاعر المتابعة ضد الجالية هي مسؤولة عنه لأسباب. أول سبب، أنا لا أعتقد 200 مسلم في نيويورك يحتاجون في هذه المنطقة تحديدا مسجد من 10 طوابق وفيه مدرسة تعليم طبخ ومسبح للنساء وجيم. يعني أعتقد 100 مليون دولار تصرف على مسجد في منطقة فيها 200 مسلم يمكن أن تصرف على بناء 10 مراكز. مسألة التمويل، عفوا لأنه لم يبقى أمامنا سوى دقيقتين في البرنامج. مسألة التمويل واللوبي العربي، حتى نعود إلى النقطة الجوهر. هناك أموال كما سبقت الإشارة تصرف للعمل السياسي العربي والإسلامي في الولايات المتحدة تأتي من الخارج. هل يسبب ذلك مشكلة أمام تشكيل لوبي عربي منظم لا يشتبه الأمريكيون في أنه عميل وطابور خامس لجهات أجنبية؟ القانون الأمريكي يمنع على أي جهة أن تتلقى أموال من الخارج وتصبح لابي، هذا ضد القانون. وأنا عملت كلابيست سواء كالجمعيات وفي القطاع الخاص، هذا القانون يمنع. ومثلا الكثير يعتقدون أنه المعهد العربي العربي الأمريكي اللي يرأس جيم زغبي هو لابي، هو ليس بلابي، وهو قطاعين، مؤسسة نفع ومؤسسة غير نفعية. المؤسسة الغير نفعية تستطيع أن تأخذ أموال من الخارج، لكن المؤسسة النفعية والتي تمارس اللابي من الممنوع عليها أن تتلقى مثل هذه الأموال. وأعتقد أن الأموال التي تأتي من الخارج تراجعت جدا بعد حرب الخليج سنة 1991. نحن نعرف أنه خلال هذه يعني بسرعة سماح يعني الانشقاق الشرخ الكبير في الجالية أو في الجمعيات العربية حصل في ذلك الوقت. الADC كانت تنظم مظاهرات ضد الحرب، والإنتربلاي كانت تنشر إعلانات في الصحف الأمريكية تطالب العرب الأمريكيين أن يمارسوا في القتال إلى جانب الجيش الأمريكي لتحرير. سيد علي أبو سعكوك، أعطيك آخر مداخلة في البرنامج. أنا أقول أن هناك في داخل الجمعيات العربية والإسلامية هناك خطين من التفكير في قضية التمويل. مجلس الشؤون العامة الأمريكية في الذي يعني مقره الرئيسي في لوس أنجلوس وله مكتب في واشنطن، منذ تأسيسه امتنع عن قبول أي مساعدات خارجية على الإطلاق من أي دولة. الخط الثاني. الناحية الثانية المجموعات الأخرى قبلت بهذا الأمر وهي موجودة. الحقيقة أن هناك تيار فكري في داخل الجالية العربية والمسلمة في أن يجب الاعتماد على الذات، لأن هذه جزء من تفعيل والإمكانيات موجودة، لكن وجود هذه الإمكانيات تحتاج إلى تنظيم، تحتاج إلى كثير من تفعيل أيضا قضاياها الداخلية. طيب، الحقيقة
الحديث متشعب وطويل، داهمنا الوقت. شكرا لك علي أبو زعكوك من مركز دراسة الإسلام والديمقراطية. شكرا لك المحلل السياسي خالد صفوري. شكرا كذلك للبروفيسور أسعد أبو خليل انضم إلينا مشكورا من سان فرانسيسكو. شكرا لكم جميعا أينما كنتم. عنواننا الإلكتروني من واشنطن @الجزيرة.net. إلى اللقاء.